تفضل. تفضل. حسنك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ولقد جعلنا في السماء بروجا. والبروج هي النجوم الكبار مأخوذة من الظهور، يقال تبرجت المرأة أي ظهرت، وأراد بها المنازل التي تنزلها الشمس والقمر والكواكب السيارة، وهي 12 برجا: الحمل والثور والجوزاء والسرطان والأسد والسنبلة والميزان والعقرب والقوس والجدي والدلو والحوت. وقال عطية: هي قصور في السماء عليها الحرس. وزيناها أي السماء بالشمس والقمر والنجوم للناظرين، وحفظناها من كل شيطان رجيم مرجوم، وقيل ملعون. قال ابن عباس: كانت الشياطين لا يحجبون عن السماوات، وكانوا يدخلونها ويأتون بأخبارها فيلقون على الكهنة. فلما ولد عيسى عليه السلام منعوا من 3 سماوات، فلما ولد محمد صلى الله عليه وسلم منعوا من السماوات أجمع، فما منهم من أحد يريد استراق السمع إلا رمي بشهاب. فلما منعوا من تلك المقاعد ذكروا ذلك لإبليس فقال: لقد حدث في الأرض حدث. قال: فبعثهم فوجدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلو القرآن، فقالوا: هذا والله ما حدث إلا من استرق السمع، لكن من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين، والشهاب الشعلة من النار. وذلك أن الشياطين يركب بعضهم بعضا إلى السماء الدنيا ويسترقون السمع من الملائكة، فيرمون بالكواكب فلا تخطئ أبدا، فمنهم من تقتله، ومنهم من تحرق وجهه أو جنبه أو يده أو حيث يشاء الله، ومنهم من تخبله فيصير غولا يضل الناس في البوادي. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا عمرو قال: سمعت عكرمة يقول: سمعت أبا هريرة يقول: إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله، كأنه سلسلة على صفوان، فإذا فزع عن قلوبهم قالوا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: للذي قال الحق وهو العلي الكبير، فيسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا بعضهم فوق بعض. ووصف سفيان بكفه فحرفها وبدد بين أصابعه، فيسمع أحدهم الكلمة فيلقيها إلى من تحته، ثم يلقيها الآخر إلى من تحته، حتى يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن، فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها، وربما ألقاها قبل أن يدركه، فيكذب معها 100 كذبة، فيقال: أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا يكون كذا وكذا؟ أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا يكون كذا وكذا؟ فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا محمد بن أبي مريم حدثنا الليث حدثنا ابن جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الملائكة تنزل في العنان وهو السحاب، فتذكر الأمر الذي قضي في السماء، فتسترق الشياطين السمع فتسمعه فتوحيه إلى الكهان، فيكذبون معها 100 كذبة من عند أنفسهم. واعلم أن هذا لم يكن ظاهرا قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يذكره شاعر من العرب قبل زمان النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما ظهر في بدء أمره، وكان ذلك أساسا لنبوته عليه الصلاة والسلام. وقال يعقوب بن عتبة بن المغيرة بن الأخنس بن شريق: إن أول من فزع للرمي بالنجوم هذا الحي من ثقيف، وإنهم جاءوا إلى رجل منهم يقال له عمرو بن أمية أحد بني علاج، وكان أهدى العرب، فقال له: ألم ترى ما حدث في السماء من القذف بالنجوم؟ فقالوا له: ألم ترى ما حدث في السماء من القذف بالنجوم؟ قال: بلى، فانظروا، فإن كانت معالم النجوم التي يهتدى بها في البر والبحر وتعرف بها الأنواء من الصيف والشتاء لما يصلح الناس من معايشهم هي التي يرمى بها، فهي والله طي الدنيا وهلاك الخلق الذي فيها. وإن كانت نجوما غيرها وهي والله ثابتة على حالها
فهذا الأمر أراده الله تعالى بهذا الخلق. قال معمر: قلت للزهري: أكان يرمى بالنجوم في الجاهلية؟ قال: نعم. قلت: أفرأيت قوله تعالى: وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، الآية؟ قال: غلظت وشدد أمرها حين بعث النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن قتيبة: إن الرجم كان قبل مبعثه صلى الله عليه وسلم، ولكن لم يكن مثله في شدة الحراسة بعد مبعثه. وقيل إن النجم ينقض فيرمي الشياطين ثم يعود إلى مكانه، والله أعلم. قوله تعالى: والأرض مددناها بسطناها على وجه الماء، يقال إنها مسيرة 500 سنة في مثلها دحيت من تحت الكعبة، وألقينا فيها رواسي جبالا ثوابت، وقد كانت الأرض تميد إلى أن أرساها الله بالجبال، وأنبتنا فيها أي في الأرض من كل شيء موزون مقدر معلوم. وقيل يعني في الجبال، وهي جواهر من الذهب والفضة والحديد والنحاس وغيرها، حتى الزرنيخ والكحل، كل ذلك يوزن وزنا. وقال ابن زيد: هي الأشياء التي توزن وزنا. وجعلنا لكم فيها معايش، جمع معيشة. قيل أراد بها المطاعم والمشارب والملابس، وهي ما يعيش به الآدمي في الدنيا، ومن لستم له برازقين، أي جعلنا فيها من لستم له برازقين من الدواب والأنعام، أي جعلناها لكم وكفيناكم رزقها. ومن في الآية بمعنى ما، كقوله تعالى: فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين. وقيل من في موضعها لأنه أراد المماليك مع الدواب. وقيل من في محل الخفض عطفا على الكاف والميم في ماذا لكم. قال من في موضعها؟ من في موضعها لأنه أراد المماليك مع الدواب. لماذا قال من في موضعها؟ ما هو موضعها من؟ موضوعها أنها للعاقل. أحسنت يا عبد العزيز، أحسنت. من للعاقل وما لغير العاقل. فهنا قال: ومن لستم له برازقين، يعني العاقلين. فإذا كانت في موضعها فالمقصود العاقلين، مقصود العاقلون، يعني الذين هم المماليك ونحوهم والأبناء. وإذا قيل أنها في غير موضعها فالمقصود مثل قول الله عز وجل: فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. من يمشي الأربع. اللي يمشي على الأربع هذا عاقل ولا غير عاقل؟ غير عاقل. لكن غلب فجاءت غير العاقل جاءت العاقل لغير العاقل. وهذا يحصل في اللغة، يعني سائغ أن يعبر بهذا وبهذا، لكن الأغلب أن من للعاقل وما لغير العاقل. فقوله هنا: وقيل من في موضعها، لأنه أراد المماليك من الدواب، يعني من للعاقل كما قال عبد العزيز. نعم، تفضل. وقيل من في محل الخفض عطفا على الكاف والميم في لكم. وإن من شيء أي وما من شيء إلا عندنا خزائنه، أي مفاتيح خزائنه. وقيل أراد به المطر. وما ننزله إلا بقدر معلوم، لكل أرض حد مقدر. ويقال: لا تنزل من السماء قطرة إلا ومعها ملك يسوقها حيث يريد الله عز وجل ويشاء. وعن جعفر بن محمد عن أبيه عن جده قال: في العرش مثال جميع ما خلق الله في البر والبحر، وهو تأويل قوله تعالى: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. وأرسلنا الرياح لواقح، أي حوامل، لأنها تحمل الماء إلى السحاب، وهو جمع لاقحة، يقال ناقة لاقحة إذا حملت الولد. قال ابن مسعود: يرسل الله الريح فتحمل الماء فيمر به السحاب فيدر كما تدر اللقحة ثم تمطر. وقال أبو عبيدة: أراد باللواقح الملاقح، واحدتها ملقحة لأنها تلقح الأشجار. قال عبيد بن عمير: يبعث الله الريح المبشرة فتقم الأرض قما، ثم يبعث الله المثيرة فتثير السحاب، ثم يبعث الله المؤلفة السحاب بعضه إلى بعض فتجعله ركاما، ثم يبعث اللواقح فتلقح الشجر. وقال أبو بكر بن عياش: لا تقطر قطرة من السحاب إلا بعد أن تعمل الرياح الأربع فيه، إلا بعد أن تعمل الرياح الأربع فيه، فالصبا تهيجه، والشمال تجمعه، والجنوب تذره، والدبور تفرقه. وفي الخبر أن اللقح رياح الجنوب. وفي بعض الآثار: ما هبت ريح الجنوب إلا وبعث عينا غدقة. ما هبت ريح الجنوب إلا وبعث عينا غدقة. وأما الريح العقيم فإنها تأتي بالعذاب ولا تلقح.
أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال حدثنا أبو العباس الأصم أخبرنا الربيع أخبرنا الشافعي أخبرنا من لا أتهم بحديثه حدثنا العلاء بن راشد عن عكرمة عن ابن عباس قال: ما هبت ريح قط إلا جثى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه وقال: اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا، اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. قال ابن عباس: في كتاب الله عز وجل: إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. وقال: وأرسلنا الرياح لواقح. وقال: أن يرسل الرياح مبشرات. قوله: فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه، أي جعلنا المطر لكم سقيا. يقال: أسقى فلان فلانا إذا جعل له سقيا، وسقاه إذا أعطاه ما يشرب. وتقول العرب: سقيت الرجل ماء ولبنا إذا كان لسقيه. فإذا جعلوا له ماء لشرب أرضه ودوابه تقول: أسقيته. وما أنتم له بخازنين، يعني المطر في خزائننا لا في خزائنكم. قال سفيان: بمانعين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون، بأن نميت جميع الخلائق فلا يبقى حي سوانا. والوارث من صفات الله عز وجل. قيل: الباقي بعد فناء الخلق. وقيل معناه: إن مصير الخلق إليه. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. قال ابن عباس: أراد بالمستقدمين الأموات وبالمستأخرين الأحياء. قال الشعبي: الأولين والآخرين. وقال عكرمة: المستقدمون من خلق الله وقال عكرمة: المستقدمون من خلق الله من خلق الله. وقال عكرمة: المستقدمون من خلق الله، والمستأخرين من لم يخلق الله. قال مجاهد: قال عكرمة: والمستأخرون. حاط عندي المستأخرين يعني على الآية ولقد علمنا، لكن والمستأخرون لأنها الأولى ولقد علمنا المستقدمين، وراه رفعها في الأولى أيوه. صححوها: والمستأخرون من لم يخلق. قال عكرمة: المستقدمون من خلق الله، والمستأخرون من لم يخلق الله. قال مجاهد: المستقدمون القرون الأولى، والمستأخرون أمة محمد صلى الله عليه وسلم. قال الحسن: المستقدمون في الطاعة والخير، والمستأخرون المبطئون عنها. وقيل: المستقدمون في الصفوف في الصلاة والمستأخرون فيها، وذلك أن النساء كن يخرجن إلى صلاة الجماعة فيقفن خلف الرجال، فربما كان من الرجال من في قلبه ريبة فيتأخر إلى آخر صفوف الرجال، ومن النساء من كانت في قلبها ريبة فتتقدم إلى أول صفوف النساء لتقرب من الرجال، فنزلت هذه الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. وقال الأوزاعي: أراد المصلين في أول الوقت والمؤخرين إلى آخره. وقال مقاتل: أراد بالمستقدمين والمستأخرين في صف القتال. وقال ابن عيينة: أراد من يسلم ومن لا يسلم. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم على ما علم منهم. وقيل: يميت الكل ثم يحشرهم الأولين والآخرين. أخبرنا أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن أخبرنا أبو سعيد الصيرفي حدثنا أبو العباس الأصم حدثنا أحمد بن عبد الجبار حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات على شيء بعثه الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. في هذه الآيات يبين الله عز وجل عظيم خلقه وما أتقن من صنعه سبحانه وتعالى في هذه السماوات والأرض، يشير إليها الله عز وجل كثيرا، وفي ذلك آيات للمؤمنين. فقال جل وعلا: ولقد جعلنا في السماء بروجا، كما قال جل وعلا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. فهذه السماء
التي من فوقنا الله خلقها خلقا محكما كما أخبر الله عز وجل في آيات: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. فكل ما قلبت النظر في هذه السماوات المحكمة الصنع التي خلقها الله بلا عمد كما أخبر في آيات من كتابه، فهي عجيبة، وهي كالقبة على الأرض. وزينت السماء الدنيا وهي سماوات، لكن لا نرى منها إلا السماء الدنيا يعني التي فوقنا، وهذه السماء الدنيا قد خصها الله عز وجل بالزينة والجمال، فبين أن الله عز وجل ولقد زينا السماء الدنيا ثم قال إيش؟ وهل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. هذه المصابيح هي التي عبر الله عز وجل عنها بالبروج، لذلك كان أصح الأقوال في تفسيرها في تفسير البروج أنها النجوم، والنجوم أنواع. وإذا حصل لك أن ذهبت إلى البرية في ليلة من ليالي المحاق وهي التي ليس فيها قمر ومشتدة الظلمة وليس حولك أنوار، فإنك ترى من خلق الله عجبا في هذه السماء، نجوم تتلألأ وأنواع من هذه النجوم. هذه النجوم الله عز وجل خلق على أحوال كثيرة ولحكم عظيمة، وهذه النجوم يشير الله عز وجل إلى ما يكون من عظمها وأعظمها وأكبرها، وهي البروج، كأنها فوق بعض، نجوم فوق بعض تتلألأ، وهي لا شك أنها بعيدة عن أبصارنا، ولكن الله عز وجل زين بها هذه السماء، فقال: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين، يعني زينة، كما قال جل وعلا: إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. هذه الكواكب النجوم التي يذكر الله عز وجل يسميها المصابيح ويسميها البروج الكبيرة التي مرتفعة بعضها فوق بعض، هذه كلها خلقها الله عز وجل لزينة للسماء، وأيضا خلقها الله عز وجل رجوما للشياطين، وخلقها الله عز وجل ليهتدي بها الناس، فقال الله عز وجل: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. ولذلك العرب تسير في مهامه الصحراء تهتدي بالنجوم، وتسير في طريقها تعرف النجوم وترفع رؤوسها إلى السماء فتعرف مكانها وتسلك طريقها الصحيح. هذا كله من تيسير الله عز وجل ومن الحكم الجليلة العظيمة لهذه النجوم وهذه البروج التي خلقها الله عز وجل وأشار الله إليها في آيات، ومن هذه الآية: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين، فهي زينة للسماء. وحفظناها من كل شيطان رجيم، يعني حفظنا هذه السماء من الشياطين. فالشياطين كما جاء في الحديث أنهم يرقى بعضهم فوق بعض ويسترقون السمع، وهذا الاستراق السمع يعني الله عز وجل سلطهم في ذلك، وإلا لله الحكمة في ذلك، لو أراد الله عز وجل لأهلكهم ولما استطاعوا أن يصلوا، لكن لله الحكمة البالغة في هذا. فكانوا قبل ذلك الشياطين قبل مبعث نبينا صلى الله عليه وسلم لهم مقاعد في هذه السماوات يسمعون من خلالها
الملائكة الذين ينزلون بالوحي وما يحصل من أمر الله عز وجل، فإذا سمعوه أتوا به وألقوه على الكهان. وقد كان ذلك كثيرا، يحصل كثيرا قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أراد الله بعث نبينا صلى الله عليه وسلم وختم الرسالات برسالة النبي صلى الله عليه وسلم، حفظ الله عز وجل السماء بهذه النجوم وهذه الشهب. وقد قيل أن الحفظ هذا ازداد وتمكن واشتد في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وقد كان قبل ذلك يسيرا لكنه اشتد على قولهم، والله أعلم بما حصل وبما يكون. لكن المقطوع به أن الشياطين كانوا يرقون إلى السماء، يرقون مراقي للسمع، كما قال الله عز وجل على لسانهم في سورة الجن: وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. يعني ملئت حرسا شديدا حراسة شديدة وشهبا ترميهم وتهلكهم قبل أن تصل إلى مسامعهم ما يصل من كلمات الملائكة ومن الكلام الذي تنقله الملائكة عليهم السلام. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. يعني كانوا قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم يقعدون مقاعد للسمع، لكن الآن تغير الحال، وهذا لحكمة الله البالغة في حفظ كتابه وحفظ أمره. فبين الله عز وجل في هذه الآية وفي غيرها أن هذه النجوم أيضا من حكمة خلقها كما هي زينة للسماء، أيضا رجوما للشياطين، فيحفظ الله عز وجل سماءه بهذه الشهب المرمية التي يرميها على الله، يسلطها الله عز وجل على رؤوس الجان الذين يرقون ليستمعوا ويقعدوا من السماء مقاعد للسمع، فتأتيهم هذه الشهب ترصدهم وتحرقهم، كما أخبر الله عز وجل: إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا من كل شيطان مارد إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب ثاقب، فالشهاب يتبعه حتى يهلكه ويحرقه. فهذه من الحكم الجليلة العظيمة لخلق الله عز وجل هذه النجوم وهذه البروج، وذكرها الله عز وجل على سبيل الامتنان وعلى سبيل الاعتبار والآية، فإنها آية عظيمة جليلة نراها بأعيننا ونبصرها، ونبصر الشهب أيضا التي ترمى، فكل هذه مبصرة ومرئية. فقال: إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين، يعني أنه يحصل كما صح في ذلك الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيح في البخاري أن الله عز وجل إذا قضى الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله لأمر الله، فإنه أمر الله عظيم، والملائكة مطيعة قانتة لله مستجيبة لأمره، فتخضع لقول ربها عز وجل حتى تخضع بالأجنحة ويصير لأجنحتها صوت يسمع كأنه سلسلة الحديد التي تضرب على الصفوان. من هذا كله من خضوع الملائكة لربها عز وجل. فإذا فزع عن قلوبهم، يعني أفاقوا من هذا الأمر الذي حصل من سماع الأمر من الله، قالوا يعني بعضهم لبعض: ماذا قال ربكم؟ يعني في أمره. قالوا: الحق وهو العلي الكبير. قالوا الذي قال الحق وهو العلي الكبير، كما أخبر الله عز وجل. ثم يعني يخبرون بعضهم بعضا بقول الله عز وجل وأمره. وهنا يحصل أن تسترق الجن هذا السمع الذي يقوله الملائكة بعضهم لبعض،
إذا أراد الله عز وجل، ويرسل الله عز وجل الشهب عليهم فيسمعها مسترق السمع، يسمع الكلمات التي يقولها الملائكة بعضهم لبعض. ومسترق السمع هكذا يعني بعضهم على بعض. الشياطين مكنهم الله عز وجل وآتاهم قدرة، فيرقى بعضهم على بعض رقيا طويلا بعيدا لا نراه ولا نعرفه، لكن الله عز وجل أخبرنا به. فلما صح الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث وفي الآيات أن الجن يسترقون السمع، عرفنا أن هذا حصل وأنه يحصل. والشياطين يرقى بعضهم على بعض، حتى يعني مثل في الحديث بأصابعه وفرج بين أصابعه، يرقى بعضهم فوق بعض. فربما أدرك الشهاب المستمع قبل أن يرمي بها إلى صاحبه، يعني هم بحركة سريعة يوحي بعضهم إلى بعض. الكلمة التي سمعوها كلمة، هم يريدون كلمة، يعني هم قصاراهم أن يحصلوا على كلمة واحدة، ترمي الشهاب هذه، الله يرميها عليهم. فلربما يعني الكلمة هذه التي سمعها هذا المسترق قال لصاحبه قبل أن تصيبه، فيقولها حتى تصل إلى الكاهن تصله كلمة واحدة. ثم ماذا يفعل الكاهن؟ شوف كيف الضلال المبين والافتراء على الله عز وجل، يكذب معها 99 كذب. مع هذه الكذبة الكلمة الصحيحة التي ألقاها الشيطان عليه، يأتي ب99 كلمة فيلقيها، فيجمعها مع هذه الكلمة ثم يقولها للناس. فإذا قال للناس هذه الكلمة تصدق لأنها كلمة من الوحي من الغيب، أما 99 فهي كذب. فالناس يفتنون بهذه الكلمة على 99، واحد من 100 يفتنون بها، وهذا من الضلال، ولله في ذلك الحكمة البالغة. فلا يجوز أن نأتي الكهان ولا العراف الذين هم يدعون علم الغيب، وعلم الغيب لله. قال الله عز وجل إنما الغيب لله، وقال جل وعلا قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. فالغيب أمره لله عز وجل، لكن هذه الكلمات هي سبب الفتنة للناس، ولله في ذلك الحكمة. أما المؤمن فيعلم بخبر الله وخبر رسوله صلى الله عليه وسلم ما حصل، فلا يصدق هؤلاء الكذبة، يصدقهم بكلمة وقد قالوا معها 99 كذبة. فهذا كله من الضلال المبين الذي يحصل من يصدق هؤلاء العرافين والكذابين. فلا يجوز أن يذهب إليهم ولا يسمع منهم، حتى لا يجوز أن نسمع في المقاطع. انتبهوا يا أخواني، لا يجوز أن نسمع في المقاطع ما يقوله العرافون، فإن السماع فقط محرم. أما من آمن فقد كفر لأنه فيها في مسألة العراف والكاهن فيها وعيدان. الوعيد الأول أن من أتى عرافا أو كاهنا فصدق بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد، كفر. ومن أتى عرافا ولو لم يصدقه أو سمع منه ولو لم يصدقه فإنه لا يقبل له صلاة 40 يوما. فكيف تسمع لهؤلاء الكذبة وهؤلاء الكهنة وهؤلاء السحرة وهؤلاء الدجالين الكذابين الذين يقولون على الله ويكذبون، وإنما قصاراهم كلمة من 100 كلمة، ولله في ذلك الحكمة. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث كيف يحصل للكاهن الكلمة الواحدة. لكن الشيطان الله عز وجل سلط هذه الشهب المرمية التي هي من الحكم، من حكمة الله عز وجل في خلق الله هذه النجوم والبروج. فقال جل وعلا ولقد خلقنا
السماء ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع، يعني كلمة ذهبت نفذت كما في الحديث فأتبعه شهاب مبين، فيتبعه الشهاب المبين، ولله في ذلك الحكمة. فينبغي للمؤمن أن هذا ابتلاء من الله عز وجل لعباده، فالمؤمن لا يأتي إليهم ولا يصدقهم، وضعفاء العقول ضعفاء الإيمان هم الذين يصدقونهم، يقولون ألم يقولوا يوم كذا كذا وكذا بهذه الكلمة التي أخذوها من السماء وزادوا عليها 99 كلمة، فما مقام كلمة في 99 إلا 1%. فكيف يصرف المؤمن والعاقل إلى هؤلاء الكذابين الأفاكين فيصدقهم أو يقبل منهم أو يذهب إليهم؟ فلينتبه المؤمن وليحذر من هذا الأمر. ثم قال جل وعلا: والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. فالله عز وجل ينبه يبين أن من خلقه العظيم السماوات والأرض، فخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس، فخلق الله السماوات وخلق الأرض، والأرض الله عز وجل هيأها ومدها ومكن الإنسان من العيش عليها، فالأرض وحدها فقط من هذه المخلوقات هي التي هيأها الله لعيش الإنسان، وليس هناك كوكب آخر يعيش عليه الإنسان والحيوان إلا هذه الأرض. ومن قال غير ذلك فقد افترى افتراء عظيما وكذب. فالله عز وجل هو الذي مكن الإنسان من هذه الأرض ومدها، والمد هنا بمعنى أنه جعلها ممدودة، وهذا المد نسبي، ولا شك أن الأرض كروية وأنها على شكل الكرة، إما أن تكون على الشكل البيضاوي أو غير ذلك، لكنها ليست مسطحة كما يقول بعض الناس، لكنها كما يقول بعض المفسرين بل الصحيح أنها كروية. والمد هذا لا ينافي أن يقال مد الأرض بالنسبة للجزء الذي عليه الإنسان، ولذلك أنت الآن تعيش على الأرض فترى مد البصر كله مستقيم. لماذا؟ لأن الأرض واسعة وكبيرة وعظيمة، فمدها للإنسان ولا ينافي أن تكون على هيئة الكرة، وهذا أمر قد ثبت وقال به العلماء الأوائل السابقون رحمهم الله ورضي عنهم. فالأرض بهذه الحال مدها وألقى فيها رواسي، وهي الجبال التي تثبتها وتكون لها كالأوتاد، كما أخبر الله عز وجل، وصف الجبال بأنها أوتاد للأرض، ومدها يتمكن الإنسان من العيش عليها ويعيش فيها. فهذه الأرض مهيئة للإنسان، وفيها من العجائب والأمور العظيمة. ومن أعجب ما فيها أن الإنسان خلق منها ويعود فيها. خلق منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. فهذه الأرض الله خلق الإنسان منها من الطين، ويعود فيها بعد موته، ويخرج منها بالبعث. يبعث الله من هذه الأرض. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون، يعني الله عز وجل خلق هذه الأرض وأنبت فيها النبات. فمن حكمته العظيمة ومن رحمته بخلقه وعباده أن الأرض تنبت، وإن السماء تمطر، وقد كانت قبل ذلك رتقا، ففتق الله السماء بالمطر وفتق الله الأرض بالإنبات. فقال جل وعلا: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. ثم أنبت الله عز وجل في هذا النبات الذي نأكل منه ونشرب، وأنزل المطر من السماء الذي نشرب منه،
فهذا كله من رحمة الله عز وجل. فلينظر الإنسان إلى طعامه أن صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. وأنبت الله عز وجل فيها من كل شيء موزون، يعني بتقدير حكيم دقيق. والله عز وجل هو العالم، ولا ينبغي لأحد أن يعبث في هذا الأمر وأن يتدخل فيه، فإن التدخل فيه عبث، لأن الله عز وجل هو الحكيم في خلقه، حكيم فيما يقدر، والإنسان ما يستطيع أن يتحكم. فلذلك أي عبث في هذه المقدرات الكونية هذا ينبغي أن يسد بابه. وما يفعله بعض الناس يعني من المخترعات التي يكون فيها تدخل في هذا الشأن، هذا له آثار خطيرة وآثار جسيمة، فينبغي أن يتنبه لهذا. فالله عز وجل خلق هذه الأرض وأنبت فيها النبات بوزن وبدقة عظيمة، والمطر أنزله بدقة عظيمة، كل شيء بقدر وكل شيء بوزن وكل شيء بدقة عالية. وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. فالله الحكيم العليم في خلقه وفي ما يدبر وما يقضي. والبشر ضعفاء لا يملكون لأنفسهم شيئا، وقد يجرون على أنفسهم الويلات ويقعون في أمور خطيرة. لكن الله عز وجل هو الذي يقدر هذه الأمور وينزل المطر وينبت الأرض بهذا التقدير العجيب. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. يعني أن الله عز وجل من حكمته ومن تدبيره العظيم أن جعل إنزال هذا الرزق والأرزاق إما العامة وإما الخاصة، العامة على البشر كلهم أو الخاصة على الإنسان نفسه، فإنه ينزله بقدر معلوم. ولذلك الله عز وجل يعني بحكمته يمايز بين الناس في الرزق، فمنهم من يرزقه كثيرا ومنهم من يقدر عليه رزقه، كله في ذلك تحت الحكمة العظيمة. فالإنسان يمضي في شأنه وحياته تحت حكمة الله عز وجل وتحت تقدير الله عز وجل. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. فالرزق هذا الذي الله عز وجل يرزق به العباد بحكم عظيمة، حكم عظيمة. لا تيأس أو لا يصيبك القنوط أو لا يصيبك الحزن أن قدر عليك رزقك، فلله في ذلك حكمة. وقد يكون لك عند الله مقام لا تناله إلا بهذا، فلا تحزن ولا يصيبك الحزن في هذا. وكذلك من فتح عليه المال والرزق قد يكون هذا ابتلاء وامتحان فلا يفرح به. ولذلك قال الله عز وجل على لسان الناصحين من قوم قارون: لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين، لما افتخر بماله. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. فهنا الله عز وجل يبين في هذه الآية وما قبلها قال: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. فخزائن الله عظيمة. ولذلك الله عز وجل قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح في البخاري: يد الله ملأى لا يغيضها النفقة، سحاء الليل والنهار. سبحان الله، كريم ورحيم بعباده، وهو الذي يرزقهم ويغدق عليهم. فيد الله ملأى
لا تغيضها النفقة. أرأيتم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم ينقص من ما عنده شيء، فما عند الله عز وجل باق، وما ما عندكم ينفد، وما عند الله باق، كما أخبر الله عز وجل. فهنا يقول الله عز وجل: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه، أو الآية اللي قبلها: وجعلنا لكم فيها معايش، يعني في الأرض، وجعلنا لكم فيها معايش يعني تعيشون عليها. فالعيش لا يكون كما أسلفت، لا يكون إلا على هذه الأرض. الله عز وجل جعل عيش الإنسان وحياته على هذه الأرض، ففيها المعايش من المآكل والمشارب، ومن ما سخر الله عز وجل فيها من أنواع التسخيرات. فالعيش إنما يكون عليها. ولكم وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين، يعني أنتم لستم ترزقون أحدا ولا تملكون لأحد الرزق. فها هي الحشرات في جحورها من يرزقها، وهذه الدواب الضاربة في الصحراء وفي الغابات من يرزقها إلا الله عز وجل. فهل أنتم ترزقونها؟ لا ترزقونها ولا تملكون لها الرزق. فالله عز وجل يشير إلى هذا: ومن لستم له برازقين. والأقرب أنها الحيوانات والحشرات وهذه الأشياء التي نراها الله يرزقها، والله يسوق إليها الرزق، كما أخبر الله عز وجل: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. فالله عليم بهذه المخلوقات ومتكفل برزقها، فلذلك الله عز وجل يرزق كل المخلوقات سبحانه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لو تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. هذه الطير تعود إلى أوكارها في مثل هذا الوقت، إذا قرب غروب الشمس عادت وهي قد شبعت من رزق الله الذي كتبه الله لها، فتلجأ إلى أوكارها وتخلد إلى الراحة حتى إذا انفجر الصبح خرجت لتطلب رزق الله عز وجل. هذه الطير من يرزقها؟ إلا الله عز وجل. لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا ومن لستم له برازقين. فلا أحد يرزق الطيور. رأيتم أحد نعم يعطي الإنسان الطيور، هذا من الصدقة والخير، لكن أو يكون عنده طيور يملكها، هذا يطعمها لا شك. لكن هذه الطيور الساربة في السماء التي تطير بين السماء والأرض، هل يرزقها الإنسان؟ لا يرزقها الإنسان، وهي تطير وتشرب وتأكل. وكذلك الدواء، الحشرات والحيوان، كله برزق الله عز وجل. فيشير الله عز وجل أن الله عز وجل هيأ الأرض لتعيشوا عليها، لستم أنتم وحدكم، حتى غيركم يعيش ويسترزق منها، وأما أنتم له برازقين. كما أنكم لا ترزقون أنفسكم لا ترزقون غيركم. فهذه من الإشارة إلى ضعف الإنسان. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. ثم قال جل وعلا: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. إن من شيء يعني هذه نكرة في سياق الشرط فتدل على العموم. ما في شيء إلا عند الله خزائنه، فخزائن الله عظيمة. وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يد الله ملأى لا تغيضها النفقة أو لا يغيضها نفقة، سحاء الليل والنهار، هل يرزق في الليل والنهار. وكل ما أنفق الإنسان فإن الله عز وجل يعطيه ويخلفه عليه، فيخلف على المنفقين. ويبعث الله ملكا من السماء ينادي: اللهم أعط إيش؟ منفقا خلفا وأعط ممسكا تلفا. فالذي يمسك ويبخل يبخل على نفسه، والذي ينفق
في الخير وفي أمور الخير، الإنفاق على الخير، فإن الله عز وجل يخلفه عليه، وهو خير الرازقين سبحانه. والملك يدعو له: اللهم أعط منفقا خلفا وأعط ممسكا تلفا. فهنا يقول الله عز وجل: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم، كمثل وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. فينزل الله عز وجل هذه الأرزاق ومن هذه الخزائن العظيمة التي لي حد لها. هذه الخزائن خزائن الله، ينزل الله عز وجل بها بقدر، لحكمة عظيمة، بقدر على الناس، بعموم الناس وعلى خصوص الناس. فعموم الناس مثل المطر الله الذي ينزله الله عز وجل، حتى قال ابن عباس رضي الله عنهما: ما من عام بأكثر مطرا من عام لا إلا أن الله عز وجل يصرفه بين الناس. وقرأ هذه الآية، وقرأ أيضا آية أخرى في سورة الفرقان، وهي قوله عز وجل: ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. فالمطر ينزله الله بقدر معلوم، ولله في ذلك الحكمة البالغة في تقدير الله عز وجل. فينبغي للمؤمن أن يكون على ثقة بتقدير ربه وبحكمة ربه وبعلم ربه، فيكون شاكرا لربه في السراء والضراء. إن كان أنعم الله عليه بالرزق شكر الله وأعطى حق الله واستعمل المال في طاعة الله، وإن قدر عليه رزقه صبر واحتسب وعلم أن ذلك يجري تحت حكمة الله عز وجل، وأن لله في ذلك حكمة، وقد يكون له في ذلك أجر عظيم عند الله عز وجل. والدنيا زائلة وذاهبة، ليست إلا يسيرا ثم تذهب. فيكون من ابتلاه الله عز وجل بتقدير الرزق وبتقليله يكون اغتباطه بذلك أعظم، كما يغتبط الذين يصيبهم الله عز وجل بالبلاء من المرض والعاهات، أنهم كما ورد في بعض الآثار عن السلف يتمنون حينما يجدون الجزاء من الله أن لو قرضت أجسامهم بالمقاريض. فهذا كله جار تحت حكمة الله عز وجل. ونقف على قوله عز وجل: وأرسلنا الرياح لواقح. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.